السلام عليكم أصدقائي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم إن شاء الله جبت لكم وصفة جديدة، وصفة مجربة مني شخصيا وبغيت نشاركها معكم. هي وصفة للكحة، يعني علاج الكحة، يعني بسرعة، يعني في 3 أيام إن شاء الله غادي تلقاو نتيجة اللي غادي تخلصكم من الكحة. كيف ما كتشوفوا هنايا عندي المكونات جد بسيطة لكن مفعولها رائع جدا. وهاد الوصفة هذه كان قال عليها الدكتور الفايد. وجربتها ولقيت عليها نتيجه اللي زوينه بزاف بزاف بزاف، ومبقاش كتخطاني هذه الوصفه. دائما هذا هو العلاج ديال الكحه عندنا، يعني ولا عندنا في المنزل. كنتمنى ان اعجبكم الفيديو ديال اليوم. ما تنسوش الاشتراك في القناه بالضغط على المربع الاحمر تحت الفيديو، وكذلك بالضغط على الجرس باش يوصلكم كل جديد ديالي. وكنرحب بالناس الجدد اللي التحقوا بالقناه، ونبداو الوصفه على بركه الله. كما قلت لكم الوصفه بسيطه ولكن مفعولها خطير خطير جدا، يعني علاج ديالها كتعالج 100% الكحه، يعني في 3 ايام. كيف ما كتشوفوا عندي هنايا كناخذوا القليل من زيت الزيتون، كندفيوه غير شويه، ماشي كنسخنوه وانما كندفيوه فقط. وكنحكوا واحد الضرس اللي يكون كبير اولا فص ديال الثوم يكون كبير، نحكوه نبشروه مزيان كيف بهاد الطريقه هذه، ونديروه في هذاك الزيت. من بعد ما نطفيو عليه النار نديروه في هذاك الزيت ونخليوه يترقد تقريبا واحد 3 ساعات اولا ساعتين، ساعتين اولا 3 ساعات. عاد نقدروا نستعملوها باش ديك الثوم يطلق لينا مزيان الزيت بهاد الطريقه. وغادي نستعملوه قبل من النوم غادي ناخذوا 2 معالق بحال هادو، 2 معالق يكون فيهم الثوم وزيت الزيتون. يعني هاد الوصفه هذه غناخذوها قبل ملي غادي نتخشاو الفراش ديالنا، غادي ناخذوها ونعسو، يعني خصنا نسخنوا عليها باش تعطينا المفعول ديالها. في اول مره غادي تشربوها غادي تحسوا بانكم كتكحوا بزاف، غتجيكم واحد الكحه ما غاديش تبغي تحبس، غتبقاو يعني تكحوا تكحبوا تكحبوا تكحبوا، وغتحسوا بان داكشي كيطلع. فالمره الثانيه، الاستعمال الثاني اللي اليوم الثاني باش غنستعملوها، هذاك الشيء اللي بدا كيطلع يعني غيطلع في مره وغيخرج، يعني داك البلغم كله غادي يخرج، يعني داك الصدر ديالنا تيكون عامر فكله غادي يخرج. الا كانت عندك الكحه اللي كتكون جافه ما فيهاش البلغم، فكذلك كتبرى، يعني بهاد الطريقه هذه بهاد الوصفه هذه كتبرى، ما كيبقاش عندك ديك الكحه اللي خاويه حتى هي كتبرى. وبالنسبه للناس اللي كيتجرح لهم الصدر ديالهم، حتى داك الجروح ديال الصدر كلها غادي تبرى ان شاء الله باذن الله، لان الثوم وزيت الزيتون عندهم واحد المفعول رائع جدا، مفعول يعني كيبري الكحه والصدر، يعني كيعالجهم 100%. كذلك بالنسبه للناس اللي كما قلت لكم البلغوم غادي يطلع في اليوم الثاني، في الاستعمال الثاني غادي يخرج لنا البلغوم، وفي الاستعمال الثالث غادي نتعالجوا 100% من الكحه، ما غادي تبقاو تكحوا نهائيا في اليوم الثالث. بعد ما غتستعملوها ما غتبقاوش تكحوا نهائيا. غير هي كما قلت لكم ملاحظه، في الاول اليوم الاول غادي تكحوا بزاف بواحد الطريقه اللي بزاف، يعني غتبداو تكحوا تكحبوا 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 بواحد الطريقه، بواحد الجهد اللي كبير. ملي غادي تاخذوا هاد الملعقه هادي، هاد 2 معالق ديال هاد زيت الزيتون والثوم. ولكن هذا هو الطريقه ديال العلاج ديال هاد الوصفه هذه بهذه الطريقه. يعني اليوم الثاني فغادي يطلع داك البلغم غيتحيد، واليوم الثالث غادي تعالجوا وغادي يصفى لكم الصدر ديالكم باذن الله. يعني هاد الوصفه مجربه مني شخصيا، جربتها وبغيت نشاركها معكم. والله يجيب الشفاء لجميع المسلمين اكيد. كنتمنى انكم تجربوها وتعتمدوها لكم ولوليداتكم. هاد الوصفه هذه طبيعيه جدا، تقدروا تستعملوها حتى للوليدات. يعني كتصفي الصدر نهائيا من المشكل ديال الكحه. وكنعرفوا اننا حنا دابا في واحد فصل الشتاء، وفي الليالي اللي كنسموها الليالي، فهنا كنتعرضوا بزاف بزاف لهذا المشكل هذا ديال الكحه. فعليكم بهذه الوصفه هذه اللي جد رائعه، وان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم. كنتمنى انكم تجربوها وتردوا عليا الاخبار في لي كومونتير، لان وصفه رائعه غتشكروني عليها وانا متاكده منها. كنتمنى لكم التوفيق والشفاء لجميع المسلمين، وكما قلت لكم تستعملوها لمده ديال 3 ايام باش غادي تقدروا تعالجوا متتابعه وما تقطعوهاش متتابعه، باش يكون العلاج يعني يكون العلاج مضمون يعني 100%. كنتمنى لكم الشفاء
والى اللقاء، نتلاقاو في فيديو جديد باذن الله. وشكرا لكم دائما على التشجيعات ديالكم. كما قلت لكم ما تنساوش الاشتراك في القناه بالضغط على المربع الاحمر تحت الفيديو، وكذلك بالضغط على الجرس باش يوصلكم فيديوهات ديالي. الناس اللي ما كيتوصلوش الفيديوهات ديالي كنقول لكم فعلوا الجرس مره اخرى باش تقدروا توصلوا بهم. وشكرا لكم والى اللقاء، وان شاء الله نتلاقاو في فيديوهات جديده.